السلام عليكم. وعليكم السلام. وعليكم السلام ورحمة السلام. الله تعالى وبركاته. On commence, bien on va continuer avec le TD passé. Voilà, normalement la présentation عندكم كامل. واش درنا la fois passée بدينا l'exercice je crois on a fait l'exercice 7 من la série ومن بعد جزنا l'exercice 8. Dans l'exercice 8 بدينا le premier ensemble. هذه le premier هذه E1. هذه شفناها la fois passée في التيدي اللي فات. بصح ما كملناش جوست لا كونكلوزيون تاع هاد لونسومبل او ا. دونك نفكركم رابيدمون لا فوا باسي شفنا هاد لونسومبل او ا. لا فورم تاعها لي زيليمون دو سيت انسومبل لا سون دو فورم. vous avez une fraction الفوق عندكم n vous avez n plus moins a puissance n والتحت vous avez n plus moins a puissance n plus a n c'est égal à 2. On a dit la fois passée puisque vous avez moins a ici puissance, le moins a هذا يقلقني, donc je ne peux pas encadrer puisque je cherche la question toujours quel est notre objectif dans cet exercice. On cherche les bornes de cet ensemble EA. حوس على les bornes, bien montrer que cet ensemble EA راهي borné, majoré, minoré, dans le cas de l'existence de la borne supérieure et inférieure. قال لك déterminer la borne supérieure, la borne inférieure, le max, le min, etc. Donc, le EA, هذه هي l'ensemble EA. Je dois encadrer ça. Ou bien, on cherche à encadrer les éléments de l'ensemble EA. Comme vous avez moins A ici, هذا moins A وبعد يقلقني moins A puissance. ما نقدرش نكادري به. Donc, واش ندير؟ on va essayer de séparer les cas. Donc, on a fait une séparation de cas. On va discuter deux cas, si n pair ou n impair. Avec un n pair ou n impair. Donc, avec un n pair, راح تخرج لكم هذه. Union, donc je درت هذه ال A séparé كتبت deux cas. فرقت لي cas. كي يكون n pair خرجت لكم هذا l'ensemble A, كي يكون n impair ensemble B. ودرت بيناتهم union. لا union هذا باش نعاود l'ensemble A كامل. دونك المهم هنايا دونك اللي تقدروا تعاودوا تشوفوا لا سيونس باسي لونجسترمون دو لا سيونس باسي باش تشوفوا كيف كومون on a fait pour pouvoir séparer هاد ال A علاش A كتبناها A union B. من بعد درسنا كل ensemble on a fait l'étude de chaque ensemble وحدها. بدينا بال A ولا بدينا بالبي جو كروا ومن بعد خدمنا ال A. المهم نخدم كل وحده وحدها. نروح نخدم ال A نلقى لا بورن سوبيريور نكادر لي زيليمون تاعها ومن بعد نلقى الماكس المين اذا كاينين والسوب ولا كيف مع لونسومبل بي. دونك شوف مع لونسومبل A لي زيليمون تاعها هما هذا. فوالا لي زيليمون دو لونسومبل A هما هاد لي زيليمون. دونك بيان سور كا سوبيريور على A بدينا من هذا وقدرنا نكادريو هاد ليليمون. نكادريناه on a المينوري بار 1 وماجوريناه ب 3 إذا تشفاو. Donc, dans ce cas-là, ça c'est pour l'ensemble A. Hein? L'ensemble A, on a l'encadrement de ces éléments, cette forme-là. Monsieur, Oui, la fois passée, on a fait que l'ensemble B. le A. Non. ولا اسكو لازم نعاود نديرها باسكو دي مانيير كيفا كيف دي مانيير كيفا اذا تحبوا نعاودها رابيد سينو ما كان لا بانت لي ها. دونك نعاود نطلع نشوف رابيدمون بلا ما ندخل في لي ديتاي. فوالا لونسومبل هاي لي لا فوا باسي قلتو بلي درنا غير البي درنا البي بليتو ياك. Oui. هاي ليك فوالا لونسومبل. منا يبدا فوالا يبدا التيدي تاع لا سيونس باسي. هذه او ا قلنا اون ديسكوتي دو كا كيكون ان بير وكيكون ان تامبير. ومن بعد سيبارينا الاو ا كتبناها ا انيو بي. بدينا بالبي قلنا نبدا بلونسومبل في ندير ليتيد تاعها. من بعد نرجع للأ درنا البي ونكادرينا هذايا حوسنا على لونكادرمون ايتو كملنا معاه. ومن بعد الأ دونك اللي يقول بلي ما درناش الأ لا فوا باسي فوالا رابيدمون ا لونسومبل ا. Voilà l'ensemble A, les éléments تاعها 2K plus 1 divisé par 2K moins 1, K supérieur égal à 1.
وقلت je cherche à encadrer ça حوس encadrer هذايا. Et comme vous avez toujours la technique ici, vous avez qu'à dans le numérateur et dans le dénominateur. L'encadrement راح يجيكم صعيب كي يكون الكاد فوق والتحت. toujours كي يكون لا فاريابل في لازم يبان اون فوا كي يبان دو فوا toujours راح يدير لي دي بروبليم. peut-être كي نقدر نونكادري هكا بصح ما نلقاش بيان لو بون اونكادرمون. باش نحي الكا جيساي توجور باش نحي الكا كنخليه غير في المقام نحيه من البسط بهاد لا تكنيك. نزيد واحد واش ندير ونقص واحد نقصنا واحد وزدنا واحد في البسط. علاش نقصنا واحد وزدنا واحد باش يخرج لكم هذا باش تخرج لكم دو كا موانزا هذه علاه هي نفسها اللي راهي في المقام هي نفسها اللي راهي في المقام. بعد ندير سيباراسيون نفصل هذه دو كا موانزا هذه نديرها موانزا هذه نحطها مع دو كا هذه وجو في اون سيباراسيون دي فراكسيون تخرج لكم ديزوري ومن بعد اللي تبقى لكم الواحد هذه مع الواحد هذه تولي دو صافي دو هذه نعاود نفصلها نقسمها عليه تخرج لكم هاد لا فراكسيون. دونك alors maintenant voilà la nouvelle écriture pour cette fraction. Vous avez uniquement k dans le dénominateur. donc شوفوا الكا كاين غير لتحت الفوق ما كانش كا. خلاص نعاود نخدم بهاد لا نوفيل فورمول نعاود نونكادري هذه اللي نونكادريها. نبدا منا vous avez k toujours supérieur égal à 1 k supérieur égal à 1 نزيدو هذه puisque toujours k يروح حتى plus l'infini c'est un naturel donc strictement inférieur plus l'infini. بعد واش ندير نضرب في الدو. علاش نضرب في الدو باش تخرج لكم دو كا هذه ضربت كل حاجه في الدو بليس لانفيني فوا دو سي بليس لانفيني. ومن بعد نقص واحد جو ترونش نقص واحد في كاع لي تيرم لي مومبر بليس لانفيني كي نقص لها واحد تبقى بليس لانفيني. انا من بعد نقلب بيسك دو كا موانزا جايه في المقام جانفيرس كون جانفيرس تونسيون لوردر دي زينيغاليتي كون جانفيرس ينقلبوا هذه واحد الانفيرس تاعها تبقى 1 سوبيريور ايغال تولي هذه انفيريور تولي سوبيريور هذه تنقلب. l'inverse de plus l'infini باش راح تولي ان شاء الله نشوفوها 1 sur plus l'infini تولي 0 quand j'inverse plus l'infini c'est 0 دونك وهذه اصغر تولي اكبر. وبعد جو ملتيبلي بار 2 نضرب كل حاجه في 2 وبعد جاجوت 1 جو في راجوتي 1 هذا نزيد الواحد هذا غير نزيد الواحد فوالا خرجت لي واش خرج لي هنا خرجت لي هاد سات اكسبريسيون اللي هي نفسها هذه. Vous avez maintenant les éléments de l'ensemble A. Je vous bien les éléments de l'ensemble A sont inférieurs ou égaux à 3 et strictement supérieurs à 1. Et ça, quel que soit K, pour tout K, supérieur ou égal à 1. Alors, tous les éléments, X de 2 ou un élément de l'ensemble A, va être inférieur ou égal à 3 ou il strictement supérieur à 1. On a encadré les éléments de l'ensemble A. Encadré, majoré par 3 et minoré par 1. Je نقدر نقول dans ce cas-là l'ensemble A est majoré. علاش est majoré puisque l'ensemble A possède au moins un majorol qui est 3. 3 c'est un majorol. علاش 3 majorol pour l'ensemble A puisque supérieur égal tous les éléments de l'ensemble A. Bien sûr les autres majorol كامل من 3 وروح les 3 4 5 3, 5, هذو كامل sont des majoraux. Et aussi l'ensemble A est minoré. علاش مينوري بيسك عندها او موان مينورو كي ا باغ اكزومبل هذا الواحد سي مينورو بور لونسومبل ا بيسك ال 1 هذا انفيريور او ايغال لا ستريكت تو لي زيليمون دو لونسومبل ا 0 سي مينورو 0,5 سي مينورو موان لي نومبر تو لي نومبر نيجاتيف سون دي مينورو بور لونسومبل ا. واش نقدر نقول فيها لونسومبل ا كوم لونسومبل ا اي ماجوري دون سكا لا لا بور سوبيريور اكزيست سوب اكزيست كنقول l'ensemble majoré donc sup existe. علاش لانه la définition de la borne supérieure c'est le plus petit des majoraux. كاع دي majoraux كاينين الصغير فيهم هو la borne supérieure. Et aussi la borne inférieure existe, l'inf existe. علاش existe puisque l'ensemble A est minoré من التحت. وكي تكون l'ensemble minoré et majoré dans ce cas نسميها ensemble borné. l'ensemble A هذه est borné. علاش borné puisque راهي minoré et majoré. اخرى كيعطيكم dans un exercice ensemble يقول لكم montrer que l'ensemble est borné. واش لازم دير لازم تسيو تبرهنوها باللي مينوري اي ماجوري لي دو مينوري من التحت وماجوري من الفوق. مينوري par exemple dans ce cas là par 1 par exemple ماجوري par 3 donc l'ensemble est borné. A est borné كي عاد borné alors sup existe et l'inf existe. عاود كتبتها برك هاد ليكريتور فوالا عاود كتبتها لي زيليمون دو لونسومبل ا كتبتهم هنا سميت هاد لا فورميل بيان سيتي
double inégalité سميتها 2 étoiles عاودت سميتها دونك لي زيليمون بيسك هادوما قلنا هما نفسهم هادي ايكال ايكال سا دونك supérieur à inférieur égal à 3 quel que soit k ومن بعد كيفاش نبدا قلت لكم توجور ici vous avez cette inégalité sans strictement inférieur نبدا باللينف on cherche donc نبدا comment montrer que l'inf de l'ensemble A l'inf de l'ensemble A égale à 1 donc كيفاش نبرهنوا باللي هذا A c'est la borne inférieure de l'ensemble A لازم نبرهنها attention je peux pas dire que directement d'après cet encadrement نقول باللي l'inf هو واحد علاش لانه بوتيتر واحد اخر في لونكادرمون تاعو ما يبقاش بون اونكادرمون يلحق يلقاه هنا اون سيبورت بدا يخدم خرج له زيرو او ليو 1 واحد ما رانيش عارف مون كادراج سوا ما دارش هاد لا تكنيك جون سي با خرجت له زيرو في لونكادرمون مالغري صحيح هو لونكادرمون تاعو يفري توجور اذا كان الواحد كبير على زيرو دونك يخرج له مي زيرو دون سكالا ماهوش سوني با لا بور انفيريور دونك يلقى زيرو يجي ديريكتومون يقول لي الور لانف دو ا ايكال زيرو هو en réalité c'est A toujours عليها حنا quand j'encadre toujours j'essaie à trouver le bon encadrement de notre élément عليها قلت لكم il faut toujours justifier que la borne inférieure هو الواحد باسكو الا خرجت له زيرو هنا ويجي جوستيفي ما يقدرش يجوستيفي يلقى دي زوبستاكل يلقى دي بروبليم يعرف باللي لونكادرمون تاعو ماهوش مليح عليها قلنا on doit justifier علاش on doit justifier puisque l'ensemble A ماشي كيما par exemple si l'ensemble A كي نعطيكم l'ensemble A prend une forme d'un intervalle هنا ما تسحقش justification par exemple l'intervalle A ouvert إذا كانت l'ensemble هي ال 1 ouvert jusqu'à 3 fermé donc هنا c'est clair que la borne inférieure de A c'est un résultat de cours je vois من cours directement ما تسحقش justification l'inf de A égale directement si A égale à 1 directement sans justification sup de A c'est 3 le max c'est 3 aussi le min de A n'existe pas parce qu'au ouvert donc ce sont des résultats de cours mais ça pas justification et tout hein. Mais ça dans le cas où A prend une forme d'un intervalle qu'on A c'est une forme d'intervalle mais dans notre cas là A ماهيش intervalle A les éléments de A sont des éléments bien des termes d'une suite نقدر نعتبرهم نسميها une suite UK نحب نسميها une suite U indice K donc ماشي intervalle donc il y a une discontinuité bien les éléments de l'ensemble A sont discrets ماشي continus ils sont bien ponctuels عليها comme je dois justifier que l'inf de A égale à 1 يساوي الواحد on doit justifier tout ça donc comment maintenant justifier l'inf de A égale à 1 la borne inférieure تشوفوا بلي بديت باللانف ما بديتش بلو مين علاش ما بديتش بلو مين puisque vous n'avez pas ou égal donc c'est mieux واحد اخر يقدر يبدا يجستيفي باللي le minimum le plus petit élément n'existe pas يقدر mais généralement je préfère de préférence كي يكون عندكم une égalité sans strict je commence par l'inférieur والمين راح نخليهم بعد باسكو المين راح نقول n'existe pas donc نبدا باللانف par contre في l'autre côté هنا نبدا بالماكس خير كي نروح لوتر كوتي 3 نبدا نجوستيفي باسكو vous avez eu égal على هذا cause de la condition de l'appartenance نبدا بالماكس ومن بعد نروح للسوب دونك شوفوا بيان دو بريفيرونس ماشي لازم نديرو كيما راني نقول مي مانيش عارف هكذا باش نربح الوقت تكون لا ريبونس رابيد ونزل je reviens ici pourquoi l'inf de A de l'ensemble A égale à 1 donc une égalité entre deux nombres ou bien deux réels l'une des méthodes باش نبرهن égalité entre deux réels نخدم double inégalité حبيت c'est-à-dire si vous voulez justifier qu'un nombre A égale un nombre B je dois justifier double inégalité نبرهن باللي A inférieur égale à B ça d'un côté d'autre côté نبرهن العكس A supérieur égale à B إذا قدرت نبرهن هذو للزوج حاب يقول باللي vous avez une égalité كيفاش الA صغير على الB وفي نفس الوقت وكبير على الB donc vous avez égalité هذا واش راح ندير ici on va essayer de justifier double inégalité l'inf de A égale à 1 donc نبدا بلا بروميير l'une des inégalités تريتلار نبدا بهم قبل ما نبدا je reviens ici هذا الرابيل voilà un petit rappel اللي درناه لا فوا باسي نشوفوه رابيدمون alors هنا في لا فوا باسي حكينا في لي ديفينيسيون هذا on a
نافي لي ماجورو مينورو ماكسيموم مينيموم. وهنا شفنا لا بورن سوبيريور لا بورن انفيريور. هنا كتبت هنا هاد لي دو رومارك. اللانف شوفوا بيسك حنا رانا مع لا بورن انفيريور نشوفوا هذه اللانف دو ا اي فيريفي. حنا واش قلنا في لا ديفينيسيون لا بورن انفيريور اي لو بلو غران دي مينورو، هو الكبير في لي مينورو. كي نجيب لي مينورو كومونسون بلو ا نجيب لي مينورو تاعها وندي لو بلو غران فيها كبير في لي مينورو. لي مينورو هما اللي يجوا من التحت ياك تاع لونسومبل ا. لي مينورو هما لي الفا دوك اللي يجوا صغار على كاع لي زيليمون دو ا وندي الكبير فيها. شوف واش راني كاتب هنا اللانف دو ا يفيريفي واش يحقق فيزافي يفيريفي دو لانف دو ا يفيريفي دو بروبريتي. هذا منين جاو بار ديفينيسيون من لا ديفينيسيون ا اي دو تري امبورطون. هاد لي دو بروبريتي هما اللي خلوني نخدم بزاف لي زيكزارسيس ونحل لي زيكزارسيس تفهموا لا سويت تاع ليكزارسيس تاعنا. لا بروميير بروبريتي شوفوا بيان واش راني كاتب quel que soit alpha, quel que soit alpha, alpha هذا واش هو quel que soit le minoro, alpha appartient à l'ensemble, c'est juste l'abréviation de l'écriture. Quel que soit alpha appartient à l'ensemble des minorons de A. عندكم toujours l'inf de A supérieur égal à alpha هذاك. هذه la première propriété. C'est une comparaison entre l'inf de A et un minoro quelconque. يعني واش العلاقة بين l'inf de A والفا اس. اذا عندكم الفا مينورو واش العلاقه بين اللانف لابور انفيريور والالفا هذاك؟ لا رولاسيون هي لا سويفونت، هي هذه لا رولاسيون تقول باللي علاش بيسك قلنا لابور انفيريور هو لو بلو غران دي مينورو. كي نقول بلو غران بلو غران دي مينورو هو الكبير في لي مينورو. دونك اللانف دو ا كبير على كاع لي مينورو. اذا عندي مثلا واحد الان ستامي ولا دو ستامينورو دو ا اوتوماتيكمون اللانف دو ا راح يكون كبير على 2. اذا عندي 3 ستامينورو اللانف دو ا راح يكون كبير على 3. المهم اللانف دو ا كبير على كاع لي مينورو. علاش؟ باسكو هو التعريف حفظوا هاد لا فراز لو بلو غران دي مينورو لو بلو غران دي مينورو حفظوها. هذه سا سي لا بروميير بروبريتي اللي نقدر نحل بها ليكزار. جو ريفيان ايسي نولي لونسومبل ا تاعنا تاع ليكزارسيس 8 هذيك لونسومبل ا هذا اللي فوالا لونكادرومون تاع لي زيليمون تاعها. انا واش عندي دابري سيت اونكادرومون اللي لقيته بيسك لونكادرومون اللي لقيته من الاول هو اللي نخدم به. واش خرج لي هنا فيزافي ا مينورو. علاش مينورو؟ بيسك صغير على كاع لي زيليمون. دونك فيزافي ا ايتا مينورو دو ا. علاش مينورو؟ دابري دو زيتوال. دونك سا امبليك ديريكتومون لانف دو ا سوبيريور ايكال ا. علاش؟ هذا بار ديفينيسيون. هذا واش نقول بيسك اللانف هو لانف تعريفا ديفينيسيون هذا لو بلو غران دي مينورو كبير على كاع لي مينورو. اذا كان واحد مينورو اكيد سيرمون اللانف كبير عليه. دونك هذه امبليكاسيون سوفي ديكرير لي شوز ما كاين حاجه صون لي شوز سامبل دي ديفينيسيون. دونك لان شوفوا فوالا هنا قلت لان دي زينيغاليتي كلار. علاش كلار؟ بيسك واحد مينورو يبان دونك اللانف دو ا كبير عليه لو بلو غران دي مينورو. دونك كملنا مع هذا لا بروميير انيغاليتي. نجوزو للزاوجه. دونك كيفاش نثبتوا العكس الانفيرس؟ هنا ثبتنا بلي هنا اللانف سوبيريور. كيفاش دوكا نثبت بلي اللانف دو ا انفيريور ايكال؟ باش نثبتها جو ريفيان نولي لهذا الرابيل. شوفوا دوزيام بوين ايسي. دون لو دوزيام بوين حنا قلنا لا بورن انفيريور لو بلو غران دي مينورو هو في روحه راهو مينورو. اللانف هذا اللانف هو في روحه سي مينورو. اللانف دو ا نوت هذا سي هو في روحه لو بلو غران هو مينورو وهو الكبير فيهم. كي عاد هو مينورو الور يحقق لا بروبريتي دان مينورو. يقول لانف دو ا. شوفوا هنا بيان واش راني كاتب لانف دو ا انفيريور ايكال ا اكس كيل كو سوا اكس دون ا. كيل كو سوا اكس دون ا. علاش؟ لانه هو مينورو في روحه. لانف دو ا ابارتيان لونسومبل دي مينورو. دونك ندير سيميلاسيون مع لا بورن سوبيريور باش هذه ما نعاودش نشرحها من بعد نسحقها ثاني. une simulation avec la borne supérieure. Je connais نديرو هنا. Si vous avez alpha majoro, majoro quelconque, واش هي العلاقه؟ فوالا لا رولاسيون entre la borne supérieure et le majoro alpha. مثلا alpha égale à 2 c'est un majoro. Dans ce cas-là نشوف la définition تاع la borne supérieure. La borne supérieure قلنا هو le plus petit des majoro. يعني نروح نجيب لي ماجورو. لي ماجورو هما اللي يجوا من الفوق الكبار وندي الصغير فيهم لو بلو بوتي دي ماجورو. في هذه الحالة
سوب دو ا راح يكون هو الصغير في لي ماجورو، يعني صغير على كاع لي ماجورو. شفتوا هذا الكريتير؟ سوب صغير على كاع لي ماجورو، وهنا اللانف كبير على كاع لي مينورو. هذه هي تفهموها وتشوفوا عليها، اللانف كبير على كاع لي مينورو والسوب صغير على كاع لي ماجورو. اذا عندي الفا يقال 5 ماجورو ديريكت نستنتج باللي سوب دو ا انفيريور يقال 5. دوزيام بوان ثاني هنا، سوب في روحو راهو سي ماجورو، قلنا هو لو بلو بتي دي ماجورو، دونك سوب راهو ماجورو. ثاني واش يحقق؟ سوب دو ا سوبيريور يقال تو لي زيليمون دو لونسومبل ا. هذه علاش هذه؟ بيسك سوب سي ماجورو. هنا في اللانف علاش؟ بيسك اللانف سي مينورو، اللانف سي مينورو دونك صغير على كاع لي زيليمون دو لونسومبل كيل كو سوا. وهنا السوب كبير على كامل لي زيليمون. دونك سا سي تري امبورطون. هذوما سون دي شوز كلير سامبل vient de la définition, vient de les définitions, mais ils sont très utiles باش نقدر نحل les autres. Je reviens maintenant à notre exercice. وين كنا من قبل هنا؟ Alors, je reviens ici. تشوف بلي الدوبل انيغاليتي راح نخدمها بلي بروبريتي هذوما. هذه لي دوبل انيغاليتي تاع اللانف باش نبرهنوا اللانف سوبيريور انفيريور. لا بروميير انيغاليتي نخدمها بهذه، والدوزيام نخدمها هنا. لا ميم بور لابور سوبيريور. ومن بعد نخدم جو في زوتيليزي هاد لي دو بروبريتي وبيان هاد لي دو تكنيك. اللانف خدمنا بالاولى. لانفيرس ميتنون اون شوفوا واش راني كاتب هنا. اون لانف دو ا دو لونسومبل ا انفيريور ايغال تو لي زيليمون دو لونسومبل بي. علاش؟ بيسك راهو سي مينور. هذه بار ديفينيسيون سي مينور. لانف صار مساوي تو لي زيليمون دو لونسومبل ا. لي زيليمون دو لونسومبل ا قلنا نسموهم 2 ك بلس 1 sur 2k moins 1. هذا هما لي زيليمون دو لونسومبل ا. ما نكتبش اكس درك، ما نقولوش اف دو انفيريور ايغال اكس كيلكو سوا اكس دون ا. نقول انفيريور سا، ونقول au lieu de كيلكو سوا اكس نقول كيلكو سوا ك. كيلكو سوا ك سوبيريور ايغال ا. دونك نقول كيلكو سوا ك راني قاص كيلكو سوا اكس دون لونسومبل ا. اي ابري واش ندير متنو؟ جو باس لا ليميت، ندخل لا ليميت منه. دونك واحد يقول لك كيفاش جو باس لا ليميت؟ قريتوها في التيرمينال في les fonctions, puis suite قريتوها partout. Si par exemple في les fonctions, si vous avez une fonction fx inférieure égale à g de x, donc c'est un résultat de bac, bien de comparaison, les limites. Donc ça implique directement que la limite de fx inférieure égale à la limite de gx. La limite de fx est inférieure ou égale à la limite de g de x. De g de x, où x tend vers, ou x tend vers x0 ou bien l'infini qu'on veut. X ici tend vers la limite qui est. Même si suite, si vous avez un inférieur égal à vn, alors ça implique que la limite de un inférieur égal à la limite de vn. Les limites, vous avez uniquement un tend vers plus l'infini. ماشي كيما les fonctions x tend vers x0 bien l'infini. Les limites, les suites, toujours vous avez un tend vers plus l'infini. Ou bien même في ici هذه اسمها théorème de comparaison ou bien d'encadrement, théorème de gendarme, اسمها théorème de gendarme. كيكون عندكم f inférieur à g même إذا inférieur à notre fonction h x تولي je passe la limite تولي la limite f inférieur à la limite g inférieur ainsi de suite. donc ما عنديش فهاد. donc je reviens ici عندي حاجة صغيرة على حاجة je passe la limite منه ومن la limite sur k. علاش sur k? puisque vous avez ici quel que soit k, هذه l'inégalité vérifie quel que soit k supérieur ou égal à 1. donc le k يقدر يروح للانفيني jusqu'à plus l'infini. نجوز la limite منه ومنها. donc درنا la limite منه ومنها. alors وله هنا inférieur égal. شوفوا هنا هذه انفيريور ايغال، راني غلط شاني كاتبها انفيريور ايغال. ميرسي. هادو كاع انفيريور ايغال. دونك نعاود نكوريجيو هكذا. دونك جو باس لا ليميت منا ومنا. الوغ لا ليميت لانف هذا ستان ريال ما فيهش الكا دونك يبقى كيما راه. لا ليميت تاع الريال ما فيهش الكا يبقى انف. ولا ليميت تاع هذه كون كا طون فير بلس لانفيني ديروا اكبر اس على اكبر اس 2 كا سور 2 كا تخرج لكم واحد. لا ليميت دو سا سي 1. Donc voilà, d'après 1 et 2, لقيت double négatif. هنا لقينا supérieur égal وهنا لقينا inférieur égal. D'après 1 et 2, vous avez une égalité. عندكم l'inf de a égale à 1. شوف très simple la démonstration. Très simple. المهم ردوا بالكم بهذ لي دو بوان. خدمت بهذه وخدمت بهذه. وفي السيب كيف راح خدمت بهذه وهذه. دونك من بعد في الرابيل هذا عاودوا تفهموا بيان واش راني كتب لي دو بروبريتي لا سون très important. خدمت بهم هذا ما كان.
Donc, il y a une autre méthode, on va نشوفها في un exemple اللي راح يجي من بعدها plus tard. كيفاش نبرهن لينف دو A par exemple égal à 1 بلا ما نخدم لي دو بروبريتي هذوما، ما نخدمش بهذا. كاين ميثود واحده اخرى باش نبرهن هذه ليغاليتي، ما نخدمش بهذه لا تكنيك. On va utiliser ce qu'on appelle la caractérisation de la borne supérieure ou la borne inférieure اللي فيها الإبسيلون، ديفينيسيون إبسيلونيان. الإبسيلون بعد نشوفها، ماشي راح تشوفها، ما راحش نشوفها في هذا الإكزومبل. بعد ثم تقدروا في هذه في لانف دو أف لو ميم إكزومبل في لا سوليسيون اللي عندكم في البي دي إف، جو كرو ماهيش محلولة بهذه لا ميثود، محلولة بميثود أخرى. غنعاود نشوفها، ما جو سي باش نشوف تو لي ميثود، مي سيت ميثود هي لو بلو سامبل بوتيتر اللي نديرها، جون سي با. من بعد المهم راني قلت لكم بلي il y a une deuxième méthode. فاش نبرهن لينف دو A égale à A en utilisant la caractérisation de la borne inférieure. راح نديرها من بعد شويه، كنديرها في هاد لا سيونس ان شاء الله ذاك انا. Monsieur, وي رازي. est-ce que fait de l'exemple, genre au lieu de faire ceci, on aurait pu genre calculer la dérivée, on dirait au tableau avec des variations du beau genre l'inf, le max, etc. Ah non, non, il y a un petit problème. علاش puisque ça c'est انت حابه تسمي هذه une fonction. تسمي هذه fonction fx هكذا، fx égale 2x plus 1 sur 2x moins 1. On va ديري لها l'étude ومطابق variation تجيبي ال a و 3. Le problème c'est que l'étude تاعك x هذاك c'est un réel appartient à r. x هذاك تاعك appartient à r mais dans notre cas x c'est un entier ماشي c'est un naturel. دونك هي تقدري ديري صح واش راكي تقولي عادي، بصح الفو بيان فير اتونسيون فيها شويه فيها دي حوايج قادر يفوتوك. تقدري ديري هاد ايتوديين فونكسيون وراح تلقاها كيف كيف، تلقاها اونتر ا و 3، تلقاي هاد ليتود طابل فارياسيون تاعك. ومي ردي بالك الاكس هذاك من بعد ليتود لا فونكسيون تاعك، من بعد الاكس ديري كا بارتيكولي منه كون اكس ناتوريل برك ما تحوسش. Donc, المهم تقدري ديري étudier une fonction, tu vas dériver et tout. Mais الواحد يرد باله شوية الإكس هذاك. On va continuer. خلاص, on a prévu que l'inf de A égale à A. Je passe maintenant le min, le minimum, le plus petit élément, le min, le plus petit élément de l'ensemble A هذه. Je reviens نروح الرابيل هذا. في الرابيل قلنا كيكون l'inf existe c'est-à-dire égal à alpha réel كاين، والالفا هذاك n'appartient pas. On va dire directement que le min n'existe pas. Je ne ندخلش في les détails, directement نقول هذا. Je vais utiliser ce résultat là. Le minimum, puisque le minimum, vous avez un sens strict. الواحد هذا ce n'est pas minimum. علاش puisque n'appartient pas. الواحد ما ينتميش l'ensemble A. l'ensemble A ما ينتميش l'ensemble A. هذه الواحد ما ينتميش. كاع الواحد ما كون جا الواحد الان سي تاع مينورو صغيره كامل ابارتي يولي مينيموم. لا ديفينيسيون تاع مينيموم يكون مينورو بلس ابارتيان. هذه لا ديفينيسيون دان مينيموم يكون ابارتيان ويكون مينورو. دونك مينورو يفيريفي دون نوتر كا مي لابارتونونس ماشي محقق. Même comment justifie ça? Il suffit de dire que l'inf de A égale à 1, où le A n'appartient pas. Dans ce cas-là, le min n'existe pas. Le min. Cet ensemble ne possède pas d'un plus petit élément, bien d'un minimum. Maintenant, pourquoi je dois toujours justifier, je devais justifier pourquoi le A n'appartient pas à l'ensemble A. Voilà le point d'interrogation. Je justifie que l'ensemble A. Dire une démonstration par l'absurde, bien un raisonnement par l'absurde. Supposons par l'absurde que 1 appartient. C'est-à-dire, je suppose le cas contraire. L'ensemble A. كاين واحد ينتمي حاب يقول باللي راهو كاين فوالا وحده وينتمينا. Donc il existe un cas ou le cas 0 سموه واش تحبوا cas tel que 2k0 plus 1 sur 2k0 moins 1 est égal à 1. هذا واش معناته ينتمي؟ هذا باش نكتب. Il existe cas dans un étoile, يعني supérieur égal à 1, tel que 2k plus 1 sur 2k moins 1 égale à 1. وبعدها ندير لي ميليو فليكوتي نضرب هذا في هذا تخرج لكم 2k plus 1 égale 2k moins 1. نختزل 2k مع 2k تبقى لكم 1 1 égale moins 1. Ça c'est une contradiction. كي هاد contradiction راح نولي أنا بدينا واحد ينتمي لقينا تناقض.
alors A n'appartient pas. ما ينتميش. Voilà comment on justifie que A n'appartient pas à l'ensemble. A, vous devez justifier ça. Je نروح l'autre côté maintenant, نروح le côté supérieur. Dans ce cas-là, quand vous avez ou égal, ما نبداش بالسوب كيما درنا من هيك. راح نبدا directement justifier pourquoi le max de l'ensemble A égale à 3 puisque vous avez E égale. Donc voilà la justification, il suffit de dire 3 c'est un majorant de l'ensemble A. علاش 3 majorant d'après هذا l'encadrement, d'après deux étoiles, d'après cette formule, d'après la formule اللي خدمناها l'encadrement, 3 c'est un majorant علاش puisque كبير على كاع les éléments de l'ensemble A. Deuxième condition, 3 appartient à l'ensemble A. 3 تنتمي عندكم قاعد عندكم égal donc تنتمي. Mais je dois justifier. قلت l'encadrement هذا ما نديرش عليه قادر واحد اخر يلقى لي 4 هنا ما يلقاش 3 يغلط ما على باليش ومن بعد يجي يقول لي 4 appartient وهي 4 n'appartient pas. Donc il y a un problème. Je reviens ici. قلنا هنا 3 pourquoi 3 appartient à l'ensemble A? Pour il suffit de prendre K égale à A. كي نروح نعوض هنا K بالواحد في l'ensemble A هذه سي K كيكون K vaut 1 كي تعوضوا بالواحد هنا تلقاو 3 وهنا تلقاو في المقام A 3 sur A égale à A égale à 3. Donc 3 appartient. عوضوا K بالواحد تلقاو 3. بصح الواحد في l'encadrement تاعو غلط تلقى لي 4 يقول لي 4 ماكس هاي 4 ما تنتميش دير واش دير عوض K كيما تحب ما تلقاش 4. Donc 3 majorant appartient directement à le 3 راح نسميه 3 est le plus grand élément de A يتسمى 3 est le plus grand élément de A يتسمى هكذا ولا نسميه directement باش نكون رابيد 3 est le maximum de A égale 3 كي عاد الماكس égal تاتا max dans notre cas تاتا égale 3 راح يكون هو نفس السيب toujours نقول ce résumé là est très important عليك يكون الماكس كي نقول ماكس اكزيست معناتها ايتا كاين ماكس ايكال الفا اذا كان ماكس اكزيست السوب هو نفسه الماكس راح يكون هو نفسه الماكس دونك عندكم هذا الرابيل تري امبورطون هذا اللي يسافيك الماكس كاين ما كان له السوب ديريكتومون هو هذاك الماكس ما كان له نعاود نجوستيفيه ولا في هذا ما كان له تعاودوا تجوستيفيه ولا السوب ايكال 3 وتخدموا دوبل انيغاليتي كيما درنا هنا مع اللام ما نديرهاش دونك الماكس كاين هو نفسه السوب واللي يحب يعاود يجوستيفي السوب ايكال 3 ويخدمها بدوبل انيغاليتي يخدم على روحو يضيع وقته وخلاص يخدمها عادي صحيح. Donc conclusion, on revient maintenant à notre ensemble EA. Nous voulons l'ensemble EA الاولى قلنا on a fait une séparation on a écrit sous forme A union B خدمنا الA وحدها خدمنا الB وحدها انا عاود كتبت كل حاجه هنا pour résumer les choses. قلنا هذه هاي لكم الأ ها لونكادرومون تاعها قدامها هاي البي فوالا لونكادرومون دو بي هنا المين نيكزيست با تاع الأ ها ما كانش نيكزيست با المين تاع بي اكزيست اللي هو ان دومي في الماكس تاع أ هو 3 ها او ايكال اكزيست هو 3 الماكس تاع البي نيكزيست با ما كانش واللانف والاخرين راح يكونوا اللانف والسوب يكونوا اكزيست هذا اللانف وهذا السوب وفي البي كيف اللانف هو ان دومي والسيب هو الان دونك فوالا ريزومي مسيو واش نقدر نقول وعلاه مقبلة علاه كنا عم بالنا بلي الان هو لانف دو ا وعلاه ما يكونش علاه ما يكونش علاه بدينا نبرهنوا بلي ا هو انف دو ا كيف عم بالنا بلي هو انف دو ا قادر ما يكونش هو انف دو ا بيان سور اذا واحد اخر ما لقاش بون انكادرمون راه ما يكونش راه يغلط استنى شوف دقيقه نعاود وكيف نلقاوه كي ما يكونش بالانكادرمون تاعك كيف انكادري مستحيل لا لازم يعني اللي يخرج في لونكادرمون هو دائما انت لازم تبدا اللي غلط لونكادرمون يحصل ميم كي انت سيبوز غير زيرو هنا كي تجي تجيسيفي بلي لانت هو زيرو ما تقدرش تلقى بروبليم تعرف بلي غلط ولي رابيدمون تكتيفي راه يعني دائما يخرج هو الانف ولا السوبيريور هو الانفيريور ولا السوبيريور يخرج في لونكادرمون
لونكادرمون وي، هذا اللي يخرج لك منه والسيب منه. بصح إذا كان عندك بون اونكادرمون اونكادري صحيح، قادر تغلط ولا حاجة أستاذ وما كيفاش يخرجوا لك نديرو صح. باش أنا قلت لك دي تكنيك هنا، لازم الكا كي يكون الكا الفوق والتحت يسيو كيف تخلوه غير من التحت، كيفاش نحو الكا. كيما هنا الكا عندكم في البسط المقام، قبل ما تونكادريوش ديريكتومون تبداو كا كيسكير ريغال او تزيدوا له واحد ومن بعد تقلبوا ومن بعد تضربوا في الكا لا عملش. لا بروميير دي شوز جو دوا سامبليفيي سيت فراكسيون لا، لازم نسامبلي. كيفاش نسامبليفي؟ نعاود نكتبو سو فورم 1 بلس نزيد واحد ونقص واحد، ولا 1 موان 1 ديفيزي بار كا بلس 1، نكتبوها هكذا. ومن بعد نجي نونكادري هاد لا فورميل. واش ندير؟ نونكادري هذه اللي نونكادريها ماشي هذه. دونك اللي اونكادري هذا راح يحصل، راح يغلط، ما يلقاش الان دومي ولا يلقى دوطر شوز. واذا لقى دوطر شوز كيجي جوستيفي ما يخرجولوش جوستيفيكاسيون تاعو. لازم تحلوا بزاف لي زيكزارسيس نورمال. الحوايج على الاول دونك صافي مانيش عارف بيتيتر اكزومبل الاول عندكم يجيكم شويه ديال ديفيكولتي، ومن بعد براتيك خدموا. راح نشوف دوطر اكزومبل، راح نزيد نشوف دو تروا دركا. دونك خلونا نكملوا مع هذه ومن بعد نعاود نشوفوا دوطر اكزومبل، نعاود تزيدوا تخدموا براتيك مليح. الوغ شوفوا معايا، لقينا سوب. دونك واش ندير؟ نهضروا على السوب ياك. السوب تاع ا نبدا مثلا نتحقق السوب تاع لونسومبل او ا، تاع لونسومبل او ا. وي فازي. C'est un. شوفوا مع السوب الكبير لونسومبل فيهم. او ا، الاو ا هذه لقينا السوب تاع لو غران فيهم ا، ولقينا السوب دو بي. دونك واش راح يكون السوب تاع كاع لونسومبل؟ C'est le plus grand, le 3. الماكس انت مع بعضها. لقينا هنا السوب تاع هذه 3 ومنها لقينا الان. دونك واش توقع السوب تاع لونسومبل كاع هنا إنيون. تروا حط لو بلي غران إنيون. دونك عندي ثلاثة كبير هنا والواحد هو الكبير هنا. دونك تاع لونسومبل كاع شكون راح يكون الكبير؟ هو 3. هو الماكس. جو برون لو ماكس بيناتهم. جو برون لو ماكس. دونك سوب de l'ensemble E1 راح يكون الماكس الكبير بين سي 3. الكبير فيهم تري بيان. جو برون لو بلو غران فيهم. الكبير فيهم اللي هو 3 واللانف ولا بور انفيريور واش ندي؟ اللانف. دونك عندكم اللانف تاع هاي هو واحد. اللانف نحكي على بور انفيريور. جو برون pour la borne inférieure اللانف لونسومبل هذه اللانف تاعها. واش رايكم؟ عندكم اللانف تاع هاي واحد. ان دومي. عندكم ان دومي. واش رايكم لا بورن انفيريور؟ رايكم لا دومي. ندم Alors, pour la borne inférieure dans son lieu, la borne inférieure, je prends le min, je prends le max بيناتهم. الكبير. Je prends. Il y a un problème de connexion, je crois, non? Il y a un problème de connexion. فورها تقطع شوي. سمعوا, est-ce que je peux continuer? Oui, mais il n'y a pas l'écran. D'accord, très bien. Alors, je vous la série, dans l'exercice 10. Exercice numéro 10 dans la série. Dans l'exercice 10, vous avez ces propriétés-là. Hein? Vous avez ces propriétés-là. Je vous deuxième, hein? Donc, Monsieur, oui. on ne peut pas voir votre partage d'écran. Ah, désolé.
Voilà, je vais repartager. Je reviens s'il vous plaît, comme c'est marrant. Oui. Oui, monsieur. Ouais, d'accord, merci. Oui. La présentation est prise. Oui. Alors, dans la série, dans l'exercice numéro 10, donc vous avez plusieurs résultats. Dans la deuxième partie, si vous avez ensemble sous forme de réunion A union B, je vous bien là la bord supérieure de la réunion, sup de la réunion. Je prends le max, hein. Donc, c'est-à-dire vous avez sup de A, عندكم sup de B, واش نقدر نقول على sup تاع la réunion. Dans ce cas-là, sup de la réunion راح يكون le max entre eux. Je prends le max, hein. Donc ça c'est dans la liste des exercices facultatifs, راح تشوفوا ces résultats dans l'exercice 10. Même pour la borne inférieure, je ne sais pas, mais je sais pas. Pour la borne inférieure, je prends le min, d'accord? Donc ça, c'est dans l'exercice 10, on peut voir ça plus tard. Ou bien vous avez déjà la solution, et l'exercice, vous avez la solution de cet exercice. C'est pour ça, je prends, qui m'apporte ici, on prend l'inf de l'ensemble A, de l'ensemble E1. L'inf, je prends le min, صغير فيهم. Donc, اللي هو هنا عندكم ال A هنا وال N demi. Donc, صغير فيهم عندكم ال N demi. Le N demi sera l'inf de tout l'ensemble. ومن الفوق 3 هذه هي الماكس الكبيرة. Vous avez 1 ici, 3 sera le sup de l'ensemble tout entier de 1. Ça, c'est pour la borne inférieure et la borne supérieure. Maintenant, qu'est-ce que je peux dire maintenant pour le plus petit élément et le plus grand élément? D'accord? Donc, واش نقدر نقول على le minimum de E1 واش نقدر نقول على le min, hein? L'ensemble, tout l'ensemble, hein? De tout l'ensemble. Malgré le min تاع ال A ما كانش, mais le min de B existe. C'est un demi. Je vois bien parce qu'il est égal ici. Est-ce que راح نقول ثاني le min تاع E1 n'existe pas على خاطرش le min تاع ال A n'existe? Non. Donc quel وش هو le min تاع l'ensemble E1? Un demi. Très bien, un demi. Le 1 demi sera le minimum. Mais je dois justifier. ليش ال 1 demi هي le minimum de E1? Le minimum, il doit, oui, le minimum,
doit vérifier deux conditions. Les homa minoro plus appartient. نبدأ بالappartenance. ان demi هذا appartient B قاعد في البي. Donc راهو في الاتحاد راهو في الA union B. Donc راهو في الE1. الان demi appartient E1. علاش ان demi appartient E1 puisque راهو il appartient B puisque راهو في البي قاعد في البي donc راهو في الE1. راهو في الاتحاد puisque l'E1 c'est tous les éléments de A avec les éléments de B. Donc le 1,5 appartient à l'ensemble E1. Plus, maintenant, pourquoi le 1,5 c'est un minoron? Minoron pour E1. باش يكون مينورون لازم ال 1,5 يكون صغير على كاع لي زيليمون دو لونسومبل E1 يكون صغير عليهم كامل. 1,5 c'est un minoron puisque ال 1,5 راهو صغير على كامل لي زيليمون دو B هذه باينه منا دابري ايتوال. 1,5 صغير على كاع هذوما صغير على كاع هاد لي زيليمون. اي اوسي شوفوا بيان هنا ال 1,5 صغير على كاع هذوما ثاني. علاش؟ بيسك ال 1,5 راهو صغير على الواحد. ال 1,5 صغير على الواحد والواحد صغير على هذه. دونك بيسك جو بو راجوتي سي هذه سي بلي كرون كو 1,5 نقدر نزيدها من. دونك ال 1,5 سي ان مينورون تاع الA او ميم طون سي ان مينورون تاع الB. دونك سي ان مينورون دو E1 قاعد صغير على هذا وصغير على هذا يكون صغير على كاع لي زيليمون. Donc, je justifie maintenant. 1,5 appartient, car 1,5 appartient à B, ou 1,5 c'est un minoron. Alors, minoron, il suffit de voir les deux formules, étoiles et deux étoiles. D'après ces encadrements-là, par suite, le min de E1 égale à 1,5. Maintenant, pour le max de E1, le max de E1 est 3. Alors, 3 c'est le max, t'as l'ensemble. Tu vois, malgré le max de B, mais qu'un chat. L'ensemble B ne possède pas d'un maximum. Mais tout l'ensemble E1, va être le max de 3. 3 appartient à l'ensemble E1 avec Tintami. Vous avez condition de l'appartenance à la Tintami puisque 3 appartient à A. Puisque 3 Tintami A, va être l'ensemble E1. Et aussi, 3 c'est un majoron. علاش 3 c'est un majoron puisque 3 راه كبير على كاع لي زيليمون دو لونسومبل A هاي منا ونقدر ثاني نزيد منها ال A inférieur à 3. 3 aussi c'est un majoron pour l'ensemble B. علاش majoron puisque 3 كبير على كاع لي زيليمون دو B. 3 كبير على الواحد والواحد كبير على هذا راح يكون 3 majoron. دونك هذا واش قلنا هنا 3 appartient 3 majoron alors le max de l'ensemble A égale à 3. Voilà une conclusion rapide من la fin. مع الاول ما قدرتش ندير ليتيد لونسومبل او ا ديريكت قسمناها دو زونسومبل درنا ليتيد تاع كل وحده اي بي اون في اون كونكلوزيون. خلاص طولنا مع هذا الاو ا اون باس ديريكتومون نوتر اكزامبل باش تشوفوا بيان. نروحوا لنوتر اكزامبل سيل فو بلي ونعاود نشوف رابيد اللي ما فهمش بيان واش كنا نديرو من قبل تيزيد يعاود معايا مثلا في لونسومبل او 3 باش يفهم اكثر واكثر. دون لونسومبل او 3 مسيو وعلاه ما نديروش لونطومبل E2؟ كون نديرهم كامل ما تخلصش. نو بوتيت نرجع لها اليوم ما عادش نديرها اذا كفاني الوقت نولي لهم. داكور جو ايسي باش نحل لو ماكسيموم ماشي لازم نروح بار اوردر. دونك تحب ندير او 1 ندير او 3 بوتيت ندير او 4 ومن بعد ندير او 6 وندير او 8 نسي نخير ما نقدرش نديرهم كامل وما يكفيناش الوقت. ومن بعد ال E2 عندكم لا سوليسيون تاعهم. tout le cas vous avez la solution de tous les exercices de la série. انا نسيي ندير واش قدرت ومن بعد اللي ما فهمتوهاش نقدر نولي لها. يعني انت من بعد كي تخدم E2 وحدك لقيت فيها دي بروبليم قول لي عليها لا بروشين سيونس نعاود نرجع لها ماشي مشكل. E3 alors في E3 remarquez bien vous avez maintenant deux variables عندكم ال n وال m. vous avez n et m. دونك الان والام سوبيريور ايكال 1 يبداو من الواحد للزوج. فوالا لي زيليمون تاعهم دايرين هكذا دو فاريابل لانتيريور pour pouvoir déterminer les bornes باش نحوس على لي بورن. توجور لا بروميير لي شوز نبدا بها لونكادرمون. نسيي كيفاش نونكادري هاد ليستوار لا كيما درنا من قبل لونكادرمون vous avez uniquement n ولا بيا k قدرت نونكادري نبدا بصح عندكم دركا عندكم دو فاريابل. Deux variables n et 1, vous avez n supérieur égal à 1 ou n supérieur égal à 1 aussi. Vous avez ça, vous avez aussi n supérieur égal à 1.
و bien sûr منا تحبوا تزيدوهم سي جامي جانفيرس ستريكتومون انفيريور بلس لانفيني. علاش نزيد هذه اللي يحب يقلب من بعد كون جانفيرس باش تخرج لكم الزيرو من هيك، والام اوسي ستريكتومون انفيريور بلس لانفيني. ومن بعد واش نقدر ندير ميتنون فوزافي ان الفوق والان من التحت. اي دونك لي ان بروبليم اسكو واش ندير جون سي با لي دي بروبليم اللي يحب يخمم يونكادري هكذا. ومن بعد نجي لهذه الدوزيام نضرب في الان باغ اكزومبل باش تخرج لي ان ام. دونك كون جو ملتيبلي بار ان تخرج لي ان ام في الوسط، ان ام في الوسط. ومن بعد منها تولي سوبيريور ايكال انفيريور بلس لانفيني كنضربها في الان تبقى بلس لانفيني، والواحد كي نضربها في الان تخرج ان هنا. دونك ديجا اليوم ومن بعد الان هذا او كبير من الواحد نزيد نونكادريه بالان هكا صار ان، نزيد نكبروا الواحد. ومن بعد نزيد الواحد هذه نزيد الواحد تخرج لي ان زائد ان بلس ان في الوسط بلس بليتو ان فوا ان بلس تخرج لي ان ام بلس ان. نزيد الواحد نخدم بهذه ما نخدمش بهذه تولي سوبيريور ايكال ا 2 supérieur égal à 2 strictement inférieur à plus l'infini. بعد نقلب اللي يحب يقلب donc quand j'inverse نقلب تولي واحد 1 divisé par nm plus 1. donc هذه تنقلب تولي inférieur égal هذه inférieur égal à 1 demi قلبت ومنها تولي strictement positif. ومن بعد مثلا نضرب في الان هذا تاع البسط، الان تاع البسط كي نضرب في الان دونك يصرى لي بروبليم. دونك الان في الزيرو تبقى زيرو وهذه تولي ان وهذه تولي ان. دونك شوفوا بيان باللي خرج لي الان في منها في هذا لو كوتي ما قدرتش نماجوريها. لي ان بروبليم في هذا لونكادرومون اللي يبدا هكا يلقى لي بروبليم. لي ان بروبليم ايسي علاش بيسك هنا قدرت مينوريها صح بالزيرو تري بيان خرجت لي منها زيرو تري بيان لقيت مينورو مي في لو ماجور حصلت. علاش بيسك خارج فيها الان ما لازمش يخرج الان لازم تبقى النمبر ريال ايسي ريال نو دي فو با دو ان. راك تشوفوا بلي اللي يبدا هكذا يحصل شويه. دونك لي دي تكنيك لو زونكادرومون هذوما لازم تخدموا بزاف باش توالفوهم شويه. اي با ليان بروبليم ايسي دونك هذا لا تكنيك ما تساعدنيش. وي نقدر ما نضربش في ان عندنا ان محصوره بين بليس لانفيني و ان بعد ديفيزي ان سيغ ان بليس ان ديفيزي بون جو ريفيان نخليها كيما راهي. جو ريفيان ايسي هكذا نولي لهذه ومن بعد نقلب دونك تولي 1 sur 1 quand j'inverse تولي 1 sur 1 دونك هذه تولي strictement supérieure à 0 ومنها تولي inférieur égal à هكذا. ومن بعد واش راكي تحوسي ديري هاي عندك من بعد كي تضربي هذيك تخدمي بين هذه وهذه تضربيه مومبر مومبر. من الان في المقام انا نسحق الان ما نقدروش اي جو با نسحق الان في البسط انا. لا ان خليها كيما راها ان محصوره بين البليس لانفيني و ان مسيو اتو بعد نقسم خلينا نكمل مع هاي الان تاعك شتي وي supérieur égal à 1 est strictement inférieur à l'infini. يا تري واش راح ديري واش تقسمي نقسم نو اتونسيون vous n'avez pas le droit تقسمي. ما كاينش قاعده اللي تقول تقسم كيكون شوفي مادموزيل نكتبها لك هنا راكي سي ا inférieur à b و سي inférieur à d attention je peux pas diviser ما نقدرش نقول a sur c est inférieur à d sur b sur d. هذه غلطه ما كاينش كاع هذه القاعده ça n'implique pas ça. هذه غلطه داكور اشطب. دونك جي با لو دروا باش نديفيزي جي لو دروا باش ندير ملتيبليكاسيون نضرب نصحها افيك لا كونديسيون دو لا بوزيتيفيتي يكونوا كاع بوزيتيف. دونك il y a un problème في l'encadrement ici دونك ما راحش نكادري هكذا راح نحي كاع واش كنت ندير. هذا ما راحش يساعدني في سيت اونكادرمون لا. جو ريفيان ايسي واش نقدر ندير لازم نلاحظ هنا ديجا هاد الزيرو خلاص اتفقنا شفنا كيفاش تخرج لنا ما فيهاش مشكل. هذه تاع الزيرو ياك تاع الزيرو خلاص قلنا كيفاش تخرج. bien allemand. Alors s'il vous plaît شوفوا هنايا توجور هذا لو كوتي هذا زيرو سي كلير خرجناها من قبيل هذا في الكادرون اللي كنت كاتبه هنا بريون وبيان باين ان بوزيتيف ان بوزيتيف هذو كاع بوزيتيف ستريكتومون بوزيتيف ما كاينش او كاع
علاش ما كاينش ايكال بيسك الان يبدا من الواحد انا بارتي ان ايطوال يبدا من الواحد كون يبدا من الزيرو نزيد جو دو راجوتي ايكال ايسي فلوتر كوتي واش ندير فلوتر كوتي دونك لونكادرمون كيفاش نقدر نبدا منها فيزافي 0 ستريكتومون انفيريور ا 1 0 ستريكتومون انفيريور ا 1 هذه محققه tout le temps je rajoute n ou m نزيد n ou m les deux côtés n fois m نزيدها منه ومنها تولي strictement plus 0 strictement n plus 1 n plus 1 ومن بعد جانفيرس داكور نقلب دونك كي نقلب واش ندير نقلب تولي واحد هكذا ياك كي نقلب تولي واحد على n هذه تولي بلو غران كو a sur n fois m plus 1 ياك قلبت ومن بعد نضرب في الان جو في ملتيبلي بار n دوكا نضرب في الان نضرب في الان هنا ونضرب في الان هنا ومن بعد واش تصرى الان تروح مع الان هذه تروح مع الان واش تبقى لكم واحد على n 1 sur n strictement supérieur n divisé par nm plus 1 داكور دونك واش خرج لي شوفوا هذه خرجت لي هذه واش بها صغيره على هذه دونك بهذا لا تكنيك دونك شوفوا هذا لونكادرمون هذا اللي نحوس عليه n sur nm plus 1 strictement inférieur n sur n plus 1 هذه هي هذه كتبوها بالمقلوب برك كتبوا هذه الاولى قراوها بالعكس قراوها هكا دونك فوالا واللي ما حبش يدير هذا اللي يبدا زيرو انفيريور اي ديريكتومون نعرف باللي كي نحي الواحد من المقام دونك كون جو روترونش هذا كي نشطب الواحد هذه كي نحيه من المقام واش يصرى كي المقام كشغل المقام زاد كي يزيد المقام لا فراكسيون كاع واش يصرى لها واش المقام واش يصرى له المقام ينقص كي ينقص المقام لا فراكسيون كامل تنقص ياك تسمى تولي انفيريور بليتو لا فراكسيون تزيد ياك المقام ينقص كي ينقص المقام واش يصرى الكسر يزيد دونك نقدر ما كان له نجوز على كاع هاد لي زيتاب نخدمها ديريكت دونك كون جو روترونش كي نحي الواحد دونك لا فراكسيون يزيد واللي ما فهمهاش علاش باسكو هذه نقدر ما نجوز فيش ديريكتومون نكتب هكذا اون ديريكت هذه سي كلير باسكو انا واش درت نحيت الواحد من المقام نقص الكسر يزيد لا فراكسيون يزيد اوتوماتيكمون كي نقص في المقام لا فراكسيون كامل لا فالور لا فراكسيون فا اوغمونتي وعلاش نحينا الواحد هذا باش نقدر نختزل الان مع الان باش نقدر اون فوا نحيت الواحد واش يصرى درك الان هذه نقدر نحيها مع الان هذه يبقى ان سور ان باسكو نوتر اوبجيكتيف توجور يديرونجيني الان والان كيكونوا لي دو الفوق اون ميم طون دونك بهذا العكس نحينا الواحد منا دونك نحو الواحد بلا ما نجي لهاد لا تكنيك واللي ما فهمهاش هاي ليكم لا ديمونستراسيون اللي كاتبها هنا واللي فهم يروح ديريكت خير وعاودوا روحكم كيفاش نخدم ديريكت دونك الان حيتها من المقام دونك تولي هذا كيولي انفيريور ان سور ان فوا ان ومن بعد الان نحيتو مع الان يبقى غير الان في المقام ميتنون سيت نوفيل اكسبريسيون جو بو لونكادري باسكو الان كاين غير ام واحد وراه في الدينوميناتور نولي لهنا فوزافي ام سوبيريور ايكال ا ام سوبيريور ايكال ا منا باسكو ان ايطوال كون جانفيرس كي نقلب واش يصرى واحد على ام تولي هذه تنقلب تولي انفيريور ايكال 1 sur a qui est a voilà conclusion واش درنا on a encadré ça هذه كامل شوف لا كونكلوزيون كاتبها في هذه ليكسبريسيون 1 sur n plus 1 supérieur strictement supérieur à 0 strictement inférieur à 1 voilà لقيت l'encadrement شوفوا كيفاش لقينا l'encadrement on a trouvé l'encadrement de cette formule هاو l'encadrement تاعكم voilà كيفاش لقيتو ما تقولوليش باين بلي على الاول قادر تحصلوا ماشي توجور لي لونكادرمون هذا سورتو كي يكون عندكم دو فاريابل سي فيزافي اون سول فاريابل بوتيتر تجي سهله شويه الحكايه كون عندكم غير ان ندير ساهل كون فيزافي ان و ام باش قدرت نرجع لون سول فاريابل نحينا الان كبر لا فراكسيون بعد نحيت الان مع الان دونك هذه اللي خلاتني نختزل الان مع الان ما نقدرش نختزلها مع الاول حتى يروح الان هذا حتى يروح الواحد اون فوا نحيت الواحد بهذه العكسه انفيريور خلاص نحيت الان خرج لي 1 sur 1 عاود زدت لونكادري بالان وخلاص لقيت لونكادرمون دونك تو لي زيليمون دونسومبل او 3 سون كومبري انتر 0 et 1 وشوفوا بيان لي دو كوتي لي دو انيغاليتي او سون ستريكت ردوا بالكم لو ايغال هنا 0 ستريكت
وهنا ثاني ستريكت. علاش على جال هذه، على جال الاصغر هذه. شوفوا هنا كي نحينا الواحد لا فراكسيون شي يولي اصغر تماما ماشي ويكال وبيان منا باسكو بدينا منا اللي حب يزيد يفهمها بيسك زيرو ستريكتومون انفيريور ا بدينا ستريكت. دونك هنا ستريكت مالغري هنا كاين او ايكال. ردوا بالكم الاو ايكال هذه كان راح نخدم بار ترانزيتيفيتي بالتعدي، هذه اصغر تماما من هذا وهذا اصغر. دونك نخدم بهذه ستريكتومون انفيريور. خلاص maintenant vous avez l'encadrement les éléments de l'ensemble E3. واش نقدر نقول l'ensemble E3 est majoré. علاش majoré؟ puisque عندها au moins un majorant qui est 1 اللي هو واحد majorant 2 1,7 racine de 2 110. donc l'ensemble E3 majoré. minoré aussi. علاش minoré؟ puisque عندها au moins un minor qui est 0 c'est un minor. علاش؟ puisque صغير على كاع les éléments. donc il est borné. l'ensemble E3 est borné. علاش borné؟ على خاطرش راهم لي دو ماجوري مينوري. نروح لي بور. شنو قال لي بور؟ كون vous avez strict les inégalités sont strictes. نبدا اذا انا هنا بديت بالسوب ما نبداش بالماكس. كون عندكم او ايكال سي vous avez او ايكال نبداو بالماكس. كون عندكم هنا او ايكال بور نقولوا باللي الواحد ماجورو او ايكال يعني واحد ابارتيان دونك الماكس اكزيست. الماكس هو واحد وبالتالي يولي هو 6. مي دون سو كالا vous n'avez pas او ايكال. Alors, نبدا ديريكتومون بالسوب. نبدا بالسوب ما نقولش ايكال نبداو بلا بورن سوبيريور. Je dois justifier que sup de E3 égale à 1. Je dois justifier ça. ما نقولش ديريكتومون باسكو واحد اخر في لونكادرمون كان تخرج له زوج هنا ويجي يقول لي سوب ايكال 2 كي يجي هنا ما راحش يقدر يلقى لا ديمونستراسيون راح يحصل. توجور لا ميم تكنيك نخدموا باش بدوبل انيغاليتي. لا ميم تكنيك قلنا من قبل نخدم دوبل انيغاليتي. نبدا بلا بروميير انيغاليتي نجيب من هذا الفورميل دابري سات انكادرمون الواحد ستان ماجورون بيسك كبير على كاع لي زيليمون. ونروح لا ديفينيسيون تاع لا بورن سوبيريور. حنا قلنا لا بورن سوبيريور هو لو بلي بتي دي ماجورون. لو بلي بتي دي هو الصغير في لي ماجورون. هو الصغير كي عاد واحد ماجورون دونك السوب راح يكون صغير عليه. السوب ديما صغير على كاع لي ماجورون. هذا ما كان. هذا تري كلير تري سامبل بار ديفينيسيون. نروح للانفيرس لينيغاليتي انفيرس. نخدم دوزيام بروبريتي. توجور تفكروا واش قلت لكم الرابيل اللي عندكم سوب هو ستا ماجورون. كي عاد ماجورون راه يكون كبير على كاع لي زيليمون دو لونسومبل او 3. دونك سوبيريوريتي ايكال كامل هذوما 1 sur 1 ام كيل كو سوا. شوفوا ردوا بالكم كيل كو سوا ان اي ام كيل كو سوا سا كيل كو سوا ان اي ام. ومن بعد واش ندير انا؟ ما تنساوش بلي لازم تخرج لي واحد هنا. واحد ايسي باسكو جو بو با كيما قبل في ليكزومبل درنا لا ليميت ونا باسي لا ليميت جوزنا لا ليميت منه. ردوا بالكم فوزافي ميتنون دو فاريابل ان ام مش كيما من قبل عندكم غير كون جا ما عنديش الام. تخيلوا الام هذا ما كانش. اون سيبوز كو فو نافي با ام. دونك هنا جو باس ديريكتومون لا ليميت ان طونفير بلس لانفيني تعطي لي اكبر اس على اكبر اس كي واحد تخرج لي الام تاعي. دونك سي فور سا هنا واش ندير؟ نحي الام هذا باش نقدر ندير ليميت. وما نقدرش ندير ليميت دوبل. يقول لي ندير لا ليميت ان و ام للزوج يروحوا بلس لانفيني راح نلقى كا انديتيرميني. دونك اذا كان لي دو يروحوا لبليس باسكو نقدر ندير ليميت دوبل بس ما راحش تخرج لي حاجه عن التعيين. ما نقدرش ندير اكبر اس باسكو زافي دو فاريابل. عليها خدمنا بهذا العكسه. شوفوا هنا هاد لي نيغاليتي قلنا اي فالابل كيلكو سوا ان اي ام. كاع كيلكو سوا ام هذا والان راح تبقى فالابل بور ان كا بارتيكولي كي ام ايكال 1. راح تبقى صحيحه. هذه تبقى صحيحه كي يكون ام يساوي الواحد ولا ام ايكال 2 ام ايكال 3 كيما تحبوا تبقى صحيحه. انا راح ندي ام ايكال 1 داكور. دونك هذه اللي راح تسلكني ام ايكال 1 سي ام ديفيرون دو ا راح نلقى دونك دينا هذه سي ام ايكال 1. نعاود نكتبها كيما راهي مي على بلاص دو ام جو روبلاس ان بار 1 بالواحد. دونك شوفوا واش تخرج. دونك ماتنون هنا نكتب كيلكو سوا ان برك مع الام ما نزيدش نكتبو خلاص الام راه عوضته بالواحد. ومن بعد جو باس لا ليميت. دونك ندي لا ليميت سور ان ندخل لا ليميت منه ان تكون ان طونفير بلس لانفيني وهذه تعطي لي اكزاكتومون لا ليميت تاع هذه تعطي لي واحد. واحد اخر يقول لي ايسي جو برون ام ايكال 2 نقول له صحيح هذه تبقى فالابل بور ام ايكال 2. واحد اخر كان تبقى صحيحه بصح تخرج لكم زوج هنا
ومن بعد كي نعوض لا ليميت هنا ما تخرج لكمش واش راح يخرج؟ تخرج ان دومي، وانا ان دومي ما تساعدنيش. انا شوف ولا لازم نخدم، انا نسحق تخرج لي واحد ليغاليتي صحيحه، ليغاليتي بصح انا نسحق الواحد، عليها لازم نخير ان، نخيرو واحد، ما نخيروش دو، ما نخيروش حاجه واحده اخرى، نخيرو حاجه واحده اخرى ما تخرجليش واش راني نحوس. داكور، دونك سي بور سا جو دوا شوازير ان ايكال ا 1 هو لو بون شوا. جور لازم نعرف وين لازم نلحق. واحد يقول لك كيفاش يجي في بالي، درب لازم يعود يجي في بالك في المستقبل ان شاء الله هكذا. لازم تعرف وين لازم تلحق. توجور في المات يسي توجور يكون عندك ماشي عارف توقع وين لازم توصل، لازم تخير. اسكو جي دروا نعكسها هنا، جو دون اون فالور دو بور ان ماشي ام، ومن بعد الام نخليه لا ليميت. وي تقدر بصح اسكو تخرج لك الواحد. دونك واحد اخر يقول لي نعكسها هنا، الان يعوض الان بالواحد ويخلي الان. كون نعوض الان بالواحد واش تخرج لكم هذه؟ تولي واحد 1 سور 1 بلس ا. زين. فوالا تري بيان. كون جو باس لا ليميت تخرج زيرو، ما تساعدنيش. دونك عليها الان هو اللي لازم نحيه. الان لازم نشوف كارت ان ونحي الان بالواحد. تري بيان. فوالا vous avez deux inégalités par suite sup de E3 égale à 1. خلاص برهنا باللي السوب تاع E3 هو الواحد. فوالا بلا تكنيك هذه تاع الدوبل انيغاليتي توجور جو دي ونعاود نقول باللي il y a une deuxième méthode. دونك مانيش عارف اذا يكفيني الوقت اليوم، سينون من بعد نبعثها لكم دوزيام ميثود. اذا ما كفاناش الوقت لا سيونس هذه العشيه نديرو انريجسترومون وحدي ونبعث لكم الانريجسترومون تشوفوا لا دوزيام ميثود كيفاش تحسبوها. مي هذه هي السامبل. مي اللي دي كا وين لي دوبل انيغاليتي ما يمشوش، راح نقولها نسي نحق لها ضربي ولا. Alors, on va continuer s'il vous plaît. واش راح نقول maintenant على الماكس دو E3. السوب بدينا بالسوب قلنا هو واحد. الماكس E3 بها لو بلو كرون ديليمون واش نقدر نقول عليه؟ n'existe pas. Très bien. N'existe pas. علاش n'existe pas؟ Parce que disciple de Ottawa n'appartient pas à Très bien. Magnifique. Puisque sup اللي هو واحد، الواحد n'appartient pas au 3. الواحد ما ينتميش، puisque عندكم strict. Comme le 1 n'appartient pas, alors sup n'appartient pas, donc le max n'existe pas. Mais qu'est-ce le max? Mais existe. Mais on doit justifier pourquoi le 1 n'appartient pas au 3. علاش الواحد ما ينتميش؟ كيفاش نجوستيفيها؟ Par l'absurde. On suppose que A appartient, on n'a pas contradiction. إذا ال A appartient le E3 حاب يقول il existe n tel que tout ça égale à 1 يساوي الواحد. ومن بعد نحوس على contradiction. نشوف la contradiction là. Voilà la justification pourquoi l'élément A n'appartient pas au 3. هاي. Donc on suppose qu'il appartient. Donc il existe n. Vous avez cette égalité. ندير لي نضرب طرفين في الوسطين تخرج لكم هذه. ومن بعد ننقل واش ندير، ما نقدرش نختزل، ننقل هذه من هيك ونجبد ان اون فاكتور، نجبد ان عامل مشترك. دونك واش تيماجينيو نتوما فوزافي برودوي، عندكم برودوي ايسي، فوزافي برودوي جداء تاع زوج دو نومبر ناتورال بيا دو زونتيي ايكال 1. جداء زوج باسكو هذا عدد طبيعي الان، والان مو ان عدد طبيعي، البرودوي تاعهم ايكال 1. واش حاب يقول؟ حاب يقول زوج اعداد الجداء تاعهم واحد، حاب يقول الزوج هذا لازم يكون واحد وهذا الثاني لازم يكون واحد. ما كاينش دوطر شوا، لازم الان هذا يساوي واحد ولازم هذا الثاني يكون واحد. اعداد طبيعيه نضربها في بعضها نلقى النتيجه واحد، ما كاينش غير الان مع الان. دونك الان ايكال 1 والاخرى ايكال 1. واش ندير؟ هذه تبقى كيما راهي. خلاص ان ايكال او عندي هذه، ومن بعد ان ايكال 1 ومنا الواحد نختزل الواحد مع الواحد تخرج لكم ان ايكال 0. ها لا كونتراديكسيون، هنا لا كونتراديكسيون مع هذه ان ايكال لا كونتراديكسيون سي ان ايكال 0. وحنا واش قلنا على الان؟ ما يقدرش يكون 0. الان وين ينتمي؟ الان ايطوال، الان يبدا من الواحد، ان سوبيريور ايكال 1. دونك فوالا لا كونتراديكسيون. كاد هذه كونتراديكسيون نقول بار سويت A n'appartient pas à l'ensemble E3 car الواحد ما ينتميش. Voilà la justification تاعها. Je reviens à l'inf maintenant. نولي la borne inférieure تاع E3 l'inf.
دونك كون فوزافي اون ايغاليتي سون ستريكت نروح ديريكتومون للانف، ما نحكيش على المين، نبدا باللانف. بوركوا لانف دو او 3 ايكال 0 نخدم دوبل انيغاليتي. بوركوا لانف دو او 3 ايكال 0 دوبل انيغاليتي. نبدا ب 0 ستان مينورون، 0 ستان مينورون ياك هو الصغير، واللانف انا نعرف بلي اللانف هو لو بلو كرون دي مينورون، كبير على كاع لي مينورون، لو بلو كرون دي مينورون. يبان اللانف راح يكون سوبيريور على 0. لقينا لا بروميير انيغاليتي. لا دوزيام اللانف في روحو ستان مينورون، قاعد اللانف ستان مينورون راح يكون صغير على كاع لي زيليمون، اللانف صغير على كاع لي زيليمون دو لونسومبل او 3. وبعدا شوفوا نتوما كيفاش تخرج لكم زيرو هنا. جو باس لا ليميت ديريكتومون ما نقدرش، جو با باسي لا ليميت. شوفوا ركزوا مليح هنا واش ندير باش تخرج لي زيرو لوطر كوتي. وكان ندير كيما درنا مع لو كات تاع من قبيل تاع السوب، من قبيل دينا ام هي الواحده، كنت تدو ام واحد هنا. سي جو برون ام ايكال ا واش راح يخرج لي؟ راح تخرج لكم ان ديفيزي بار ان بلس ا. كون جو باس لا ليميت تخرج لي واحد، تخرج لي زيرو. باسكو انا نحوس كيفاش تخرج لي لا ليميت زيرو ياك. صافي داكور. دونك سي بور سا هنايا واش ندير؟ انا نحوس نلحق لهادي. ها وين لازم نلحق، دو بالكم وين لازم تلحقوا. نحوس نلحق لهادي وعندي هكذا كيفاش يخرج زيرو. وكان ندي الام واحد لا ليميت، بعد لا ليميت سور ان تعطي لي ا. واش راح ندير؟ نقلبها. دونك ماشي الام اللي نديه واحد، الان هو اللي نديه واحد. قاعد هذه صغيره كيلكو سوا ان و ام. دونك كا بارتيكولي بور ان ايكال ا يكون ان يساوي الواحد. نعوض شوفوا واش راح تلقاو هذه يخرج غير الام في المقام. قاعد عندكم ام في المقام. كون جو باس لا ليميت سور ان راح نلقى زيرو. نو جو باس لا ليميت سور ان تخرج لي زيرو. عليها لازم توجور لوبجيكتيف تاعكم يكون كلير، وين لازم نلحق باش نعرف كيفاش نخير الان والام. نخير كيفاش نلعب لي فاريابل اللي يخرجوني في الزيرو. دونك خلاص لقينا اللانف لقيناه هو زيرو. جو ريفيرسي اللانف تاع الاو 3 لقيناه زيرو. كيف راح نقول زيرو اللانف اللي هو زيرو نابارتيان با، زيرو ما ينتميش. نديرها بار لابسورد. اون سيبوز كو زيرو ابارتيان. نلقى كونتراديكسيون. وبعد نقول دو لو مينيموم نيكزيست با. فوالا عليك فوالا بوركوا زيرو نابارتيان با. هاي ليكم زيرو نابارتيان با. ديرو l'absurde. Si 0 appartient, donc il existe un ou un tel que vous avez ça. Donc حاجه قال حب يقول يعني البسط هو لي زيرو ديريكتومون. l'absurde ديكلار ici. وهذه كونتراديكسيون. علاش كونتراديكسيون؟ على خاطرش الان راهو في الان ايطوال. كونتراديكسيون. خلاص هذيك نروحوا ل او 4 ما راحش نزرب فيها من با 2 مينوت بيسك دي مانيير كيف فيها دو فاريابل. شوفوا لونسومبل او 4 فيها الان والام ثانية. جو في اسيي توجور دونكادري. لا تكنيك ديما لازم نبدا كيفاش نونكادري. شو هنا لونكادرومون راح يكون ساهل على الاو 3. ساهل على الاو 3. علاش ساهل؟ شكون يقدر يقول لي علاش لونكادرومون ساهل على الاو 3 تاع الاو 4 هذه؟ بوركوا لونكادرومون دو او 3 لي زينيمون دو او 3 va être simple que بيسك ما عندناش فاريابل في البسط والمقام. تري بيان هذه هي السبه. بيسك عندي الان غير في المقام والام في المقام. هذه هي السبه. دونك نبدا منا. vous avez un supérieur égal à strictement inférieur plus l'infini. هذه نقلب جانفيرس. نقلب هذه ونقلب هذه. كون جانفيرس بلس l'infini كي نقلبها تولي زيرو. الواحد تبقى كيما نقلب. ومن بعد جو في لاسون نجمع. جو في لاسون. Voilà notre encadrement. L'encadrement تاعي هذا هو l'encadrement. Notre encadrement هو هذا quel que soit n et m. Voilà votre encadrement. هذا اللي نبازي عليه ونخدم. دونك هذا encadrement من بعد نشوف اسكو هو البون encadrement ولا لا. هذا toujours je dois justifier بلي زيرو هو اللانف و 2 هو السوب ainsi de suite. راح نبداو toujours وين عندكم او ايكال. وين عندكم او ايكال نبدا منها خير. وهنا نبدا بالماكس باسكو فيزافي او ايكال. ما نبداش ما نروحش نجوستيفي السيب هو 2. خليني من السيب نبدا بالماكس خير باسكو هو الساهل.
on va justifier pourquoi le max de E4 égale à 2. Il y a deux conditions. لازم 2 يكون majorant ou لازم 2 يكون appartient. Le 2 est un majorant de étoile. 2 est un majorant de E4 من étoile, d'après étoile. Par définition, on a besoin 2 supérieur tous les éléments de l'ensemble E4. 2 appartient à E4. علاش 2 appartient؟ لازم نقولها هذه. 2 appartient. واش هما les valeurs de N et M اللي نعوضهم هنا اللي يعطوا le résultat de هما 1. Je prends N égale à M égale à 1. يكون N تساوي الM وتساوي الواحد تخرج لكم هذه كاع تخرج لكم زوج. Le résultat 2. هذه علاش 2 appartient à E4. Il suffit de prendre N égale à M égale à 1. Qui a de majorant plus appartient, alors directement le max هو 2. Max O4 égale à 2. إذا الماكس existe égale à 2 هو نفسه لا بور سوبيريور هو نفسه السوب. ما كان لا السوب دو O4 ديريكتومون ما كان لا نجوستيفي دو بلينيغاليتي ونطلع ونهبط. ما نقدر نديرها. اللي يحب يجوستيفي السوب يزيد يبرهن هاد 2 ويخدم دو بلينيغاليتي كيما كنا نخدمو ويخدم بلي ليميت. سعي روحو ريزولتا دكور. شوفوا في الرابيل فوق تلقاوها يكون الماكس اكزيست دونك ديريكتومون هو السوب. هذا لو كوتي دروات. نروحوا لو كوتي وين راه او4 نروحوا من درك لو كوتي غوش منا للزيرو. بزافي ستريكت سون ستريكت قاعد سون ستريكت. نبدا بالواش نروح نحكي على مينورو. لو مينورو. نروح لللانف. on va essayer de montrer que l'inf de E4 هي 0. l'inf ماشي المين. l'inf de E4 هي 0. نخدمها كيفاش؟ دوبل انيغاليتي. هذا ما كان. l'inf E4 هي l'inf E4 هي 0. 0 c'est un minoro. 4 0 c'est un minoro par définition. نتفكر la définition. l'inf de E4 le plus grand des minoraux. le plus grand des minoraux. هذا هو التعريف تاعو. الكبير في لي مينورو. صح. دونك قاعد كبير في لي مينورو والزيرو مينورو راح تكون هكا. راح يكون عندكم هذا لو ريزولتا. لانف كبير على كاع لي مينورو وقاعد زيرو مينورو. حطوه هنا. لينيغاليتي انفيرس كيفاش نجيبها؟ بلا ليميت. بلا ليميت العكس. كيفاش نبرهنو درك لانف او4 انفيريور ايكال 0. نخدم بلا ديفينيسيون. لا ديفينيسيون واش تقول؟ اللانف راهو صغير راهو سي مينورو يعني صغير على كاع لي زيليمون دو او4. هاي لك منا تبدا. هاي لك اللانف واش بها؟ صغيره على كاع لي زيليمون دو او4. صغيره على هذوما كامل كيلكو سوا ان و ام. كنعرفوا كيفاش نخير ان و ام اللي تخرج لي لو ريزولتا 0. دونك اللي يجي يقول لي ندير كيما من قبيلت نخير ام هو واحد مثلا. جو برون ان ايكال 1. انا نلقى المشكل راح تخرج لكم واحد على ان بلس 1. ومن بعد كون جو باس لا ليميت واش يخرج الريزولتا؟ كون جو باس لا ليميت تخرج 1. تبقى هذا ما راهش. دونك ما راحش ندير كيما من قبيل ولا العكس. واحد يقول لي نمد فالور الام ومن بعد نباس لا ليميت ولا العكس نمد فالور الان وجو باس لا ليميت سور ان. ما راحش تخرج لكم زيرو. توجور راح يبقى هذاك الفالور اللي عليها. في هذا لو كا دون سكالا اون فا باسي لا ليميت سور ان اي ام او ميم طون لي دو. نجوز لا ليميت عليهم للزوج بيسك ان او ام كيلكونك كوم سا. فوالا ندخل لا ليميت منه ومنه ونكتب هنا ان طون فير بلس لانفيني ان طون فير للزوج اون ميم طون. 0 بلس 0. تري بيان. جو باس لا ليميت هذه ان يروح بلس لانفيني هذه تعطيني 0 وهذه 0. 0 بلس 0 سي 0. خلاص خرجت لي دوزيام انيغاليتي. خرج دوزيام انيغاليتي راح تولي ايكال. وكيف كيف المين 0 نابارتيان با. 0 ما ينتميش. E4 قاعد ما ينتميش. المين نيكزيست با. والزيرو ما نابارتيان با. vous devez justifier علاش 0 نابارتيان با. لازم تبرهنوها. ديروا لابسورد. مانيش كاتبها. افرضوا 0 ابارتيان ولقاو كونتراديكسيون. داكور. سي 0 ابارتيان حاب يقول لي اكزيست ان و ام tel que 1 sur 1 plus 1 sur 1 égale à 0. égale à 0. والان والام ابارتيان ان ايطوال. ولقاو كونتراديكسيون. ما على باليش واش تقدروا توحدوا المقامات مثلا. تخرج لكم ان ام هكا. ان ام والفوق تخرج ان بلس ان. ان بلس ان
بين واحد المقامات ايكال 0 دونك البسط هو اللي معدوم المقام ما يقدرش يكون معدوم دونك تخرج لكم ان بلس ان ايكال 0 يعني تخرج لكم ان ايكال موان ان ايكال موان و ان بوزيتيف هذا واش به ديما موجب هذا بوزيتيف سوبيريور ايكال 1 دونك بوزيتيف وهذا يولي ان سوبيريور ايكال 1 كي نضربو في المو يولي انفيريور ايكال 1 يولي تناقض كونتراديكسيون دونك واحد موجب واحد سالب هذا واش به هذا موجب وهذا سالب كونتراديكسيون ولا ديريكتومون نديرها هكا بالزيرو نكتبها بالزيرو هذا ستريكتومون بوزيتيف هذا ستريكتومون نيجاتيف ندير كونتراديكسيون نروح ل E8 l'ensemble E8 l'ensemble E8 dans l'exercice شوفوا bien في l'exercice dans cet exercice l'ensemble E8 خلاص خرجنا من لي سويت دونك انا نحالي الان والكاد دانا الاكس دونك رانا نخدموا مع الاكس قال لي E8 sont les éléments de la forme 1 divisé par 1 moins x carré وقال لي x dans l'intervalle 0 1 x dans l'intervalle 0 1 يعني الاو 8 حاب يقول او 8 سي اون فونكسيون عطاني داله برك سي اون فونكسيون لي زيليمون ويا لي زيماج عليكم الاو 8 هي اف اكس هذه نسميها اف اكس بسميها اف اكس باش ندير ليتود ديال فونكسيون انا نحوس الشاشه اونكادري لازم لي زيليمون تاع او 8 هذه نحوس نكادريهم نصغرهم ونكبرهم الشاشه اونكادري لي زيليمون باش نكادري هذه ماشي كيما نقولوا سويت ما عنديش ان سوبيريور ايكال نبدا منها ونبدا نكادري انا با ان دونك ما نقدرش نبدا هذه نسميها داله نسميها اف اكس وندرسها كداله فونكسيون اون في ليتود دو سيت فونكسيون سي الانترفال 0 1 ونشوف لو كومبورتمون تاعها ليتود دو لا فونكسيون راه عليكم سميتها اف اكس جو ديريف نشتق جو ديريف لا ديريفي تاعها تخرج بوزيتيف علاش بوزيتيف بيسك اكس بوزيتيف شنو التعريف تاعكم بوزيتيف بيان سور راح تكون بوزيتيف كان بوزيتيف لا فونكسيون راح تكون متزايده كرواسونت او طب فارياسيون جيو التغيرات جو مي 0 1 من 0 حتى لل 1 مجموع التعريف لا فونكسيون ني با ديفيني عند ال 1 في ال 1 سبور ندير هاد لي دو بار هذوما موجبه تطلع لا فونكسيون بيان ديفيني اون 0 كي نشوف اف دو 0 نلقاها 1 عوضوا بالزيرو هنا تلقاو 1 وعند الان ني با ديفيني عند الان راح نديها كوم ليميت جو برون كوم ليميت جو برون لا ليميت عند الان كون اكس طون فير 1 تخرج لكم 1 سور 0 وراح تكون 0 بلس 1 سور 0 هي لانفيني تخرج لكم بلس لانفيني لا ليميت تاعها فوالا اللي حب نقدر ما نديسينيش لا فونكسيون نقدر نطابل فارياسيون خلاص عندي لونكادرمون واللي يحب يزيد يرسمها كيما هكا ديريكتومون لا فونكسيون يجي كالغراف تاعها مرفوع على 0 هذا سي دروات اسيمبتوت مقارب يجي كاتالا وتروح للاسيمبتوت هذا فوالا لا فونكسيون تاعكم الاف اكس يبان لي زيليمون دو او 8 وين راهم الاو 8 تاعكم هما هادو هما لي زيكس اللي جونا لي اف اكس هما لي اف اكس طونسيون ما تقولوليش او 8 هما هادو ماهمش لي زيكس هادوما ماهمش لي 0 يجي واحد يقول لي او 8 هما لي عناصر تاع المجال هما اللي هنا طونسيون او 8 هما هادو هما الاف اكس الاف اكس هنا نقرا اكس نمحو الفواصل لاكس دي زابسوس اكس ici l'axe des ordonnées fx. D'après le table de variation ou bien d'après le graphe comme vous voulez vous avez fx عليك نعاود نكتبها هذه هي لونكادرومون تاعي عليك لونكادرومون اللي نخدم بها هذا هو الصح جبتها من طابل فارياسيون جبتها من ليتيد تاع لا فونكسيون كي درست الداله ما حسبت ما والو جبت من ليتيد لا فونكسيون هاي اف اكس نقراها هنا هذه هي اف اكس supérieur égal à 1 ou égal supérieur ou égal علاش égal puisque 0 الواحد هذه كي يكون اكس 0 هو اللي يعطي لي ال 1 عليها هو égal وهنا وتروح حتى اف اكس شوفوا تطلع حتى بلس لانفيني يعني ماهيش ني با اف اكس ني با ماجوري تروح جوسكا بلس لانفيني كونكليزيون هذا الاو 8 l'ensemble E8 est minoré. Elle est minorée puisqu'elle possède au moins un minoro qui est 1. B n'est pas majoré. L'ensemble E8 n'est pas majoré. علاش puisque ما عنديش دي ماجورون ما كاينش الفا كبير على كاع لي زيليمون تاعها كبير على كاع لي اف اكس اكزيست با عليها هذه l'ensemble uniquement minoré. J'ai pas le droit باش نقول E8 borné. L'ensemble E8 n'est pas borné parce que le E8 n'est pas majoré.
مالغري إلي مينوري. فوالا نروح دونك ما كتبتهاش هذه، مش عارف علاه ما كتبتهاش. Monsieur, وي on aurait pu genre نحصرو direct f le x بلا ما نحسبو f prime etc. وي تقدري مثلا اللي حب يدير ديريكت كيما تقول هي، بيسك فوزافي اونيكمون الاكس في المقام، ما كاينش الاكس في البسط، اللي حب يحصر ديريكتومون ما يديرش ليتيود دو لا فونكسيون. فوالا يقدر جو بو فير سا وي. اي بيان دونك ندير هكذا. بصح هي هذيك وين ما نقدرش، كي تكون الاكس بزاف كومبليكي الاف اكس تولي نحصر. دونك هذه تبان بلي سهله. بديت من الاكس ندير الكاري، كون جو في الكاري اكس كاري supérieur égal à 0 strictement inférieur à 1. بعد نضرب في لو موا دونك تولي موا اكس كاري في الوسط، ضربنا في الناقص. دونك هذه تولي تجي منا، ولا نقلب كيما تحبوا موانزا، وهذه تروح من هيك inférieur égal 0 كي موان 0 هي 0. بعد نزيد الواحد هنا تولي 0 strictement inférieur 1 moins x carré، وهذه inférieur égal à 1. ومن بعد واش ندير؟ جانفيرس، نقلب. باش كي نقلب هنا واش تخرج لي اف اكس تاعي. لا ما تسميهاش اف اكس، باش اون تيبوز بلي ما تسميناش داله كامل ياك، لا كيما راهي 1 موان اكس كاري كون جانفيرس. كي نقلب واش قلنا؟ هذه تجي منا تولي سوبيريور ايكال، هذه تجي من الانفيرس تاعها تولي 1 على 1 كي هي 1، وهذه تروح من هيك. هذه زيرو الانفيرس تاعها تولي بليس لانفيني. فوالا تري بيان. هذه سي بالك هي سامبل على واش كنا نديرو، باش واحد ما يديريش وما يعيش روحو. بيتيت ميرسي بور لا رومارك. نقدر نونكادريها ديريكتومون. خلاص هاي لكم اف اكس كرجتكم سوبيريور ايكال 1 ستريكتومون انفيريور بليس لانفيني. بدينا منا لحقنا عليك. دونك بدينا منا لحقنا لونكادرمون. سي تري بيان. فوالا هكذا بوتيتر سامبل. مي سي فوز افي اف اكس كومبليكي، تخيلوا عندكم الداله تاعكم معقده بزاف، فيها اكسبو ال جون سي با، فيها بلي كومبليكي، ديروا ليتيود خير. ليتيود بيسك ما تقدروش اذا الداله فيها ان اكسبو اكس الفوق لتحت محصله، هذه لونكادرمون ما راح تسلككم. ندير ليتيود دون فونكسيون. علاش؟ بيسك ليتيود دون فونكسيون راح تعطي لي بورن اكزاكت، ما راحش تغلطني في لونكادرمون تاعي، تعطي لي بورن اكزاكت. مي لا فونكسيون سامبل كوم سيل-لا كيما تحبوا، هذيك رابيد كيما قالت زميلتكم في رابيد. بعد نبدا بالواحد. الواحد هذه نبرهن الان سي ان مينيموم، بيسكو عندكم او ايغال اون فا جوستيفيي كو ان سي لو مينيموم دو او 8. دو كونديسيون. الان سي ان مينورو، راهي الان سي ان مينورو دو او 8. علاش مينورو؟ منا بيسك صغير على كاع برهناها من هذا لونكادرومون ولا منا. والان ابارتيان او 8، الواحد غادي تنتمي ل 8. قلنا يسوفي دو بروندر اكس ايكال 0. كي نعوض الاكس كيكون اكس ايكال 0 هنا نلقى واحد. عندكم دو كونديسيون، ça implique que le minimum de 8 égale 0. Quand le min existe est atteint, par suite l'inf aussi est atteint et égal à 0. راح يكون هو نفسه المين. الانف راح يكون هو نفسه المين. الواحد هذه هي المين وهي اللانف. وفي لوتر كوتي السوب ما كانش والماكس ما كانش. علاش؟ بيسك لونسومبل ني با ماجوري. في لوتر كوتي راح نقول لونسومبل 8 ني با ماجوري. علاش ني با ماجوري؟ فوالا جوستيفيكي بيسك ما كاينش ماجور. اون بيان نكتبها لي بيسك لا ليميت دو اف اكس كون اكس تون فير 1 ايكال بلس لانفيني. لا فونكسيون تروح بلس لانفيني با ماجوري. ليتيود طابل فارياسيون ولا منا كاد ني با ماجوري. سوبي ماكس نيكزيست با، ما راحش يكونوا ني سوب ني الماكس. خلاص هذه tout simplement l'ensemble E8. l'ensemble E6 s'il vous plaît ندير فيها ما راحش نديرها، نشرح لكم برك باللي راح نلقى مشكل ونخلي من بعد ندير لكم اونريجسترمون ولا شي ونعاود نبعثه لكم. شوفوا l'ensemble بيسك لا سيونس تاعكم تبدا 11:30 ياك 11:30. دونك نزيدوا هاد 3 مينوت ونخليكم ندير لكم. ياك با دو بروبليم راكم معايا؟ جو بو فوالا. الاو 6 قلنا جوست نبدا معاها وما نكملش. بيسك علاش؟ بيسك فيها خدمه. فيها خدمه سكون ابيل لا كاركتيريزاسيون دابور سوبيريور انفيريور. فيها خدمه سامبل ماشي صعيبه، وهاد لا كاركتيريزاسيون تحق شويه وقت، تحق موان ساعه. ما نمشي نشرحوها مليح اللي كيديروها. نوريكم الاو 6 واش هي.
E6, c'est x dans Q, tel que x carré inférieur ou égal à 17. X dans Q, hein. On suppose qu'on a x dans R. Comme عندكم Q, عندكم R هنا. Si vous avez x dans R, quand on a x dans R, خلاص E6 راح تولي simple ما فيها والو. On suppose que vous n'avez pas Q. حاب يقول dans ce cas-là, puisque نولي x carré inférieur 17, ندير لا راسين منا ولا راسين منا. كي ندير لا راسين الكاري تروح مع لا راسين وتبقى فالور ابسولي بالك تنساوها. وكي تكون ومن بعد كيفاش نحي فالور ابسولي نحيها وكي تكون فالور ابسولي دي اكس انفيريور ا تولي اكس كومبري اونتر موا ا اي ا. ياك هادو كاع نورمالمون تعرفوهم. يعني حاب يقول سي فوزافي ايسي كون نشطب هنا كيو وعندكم ار راح يولي الاو 6 راح تولي اكزاكتومون لي زيليمون دو لانترفال موان راسين 17 jusqu'à racine 17. Moins racine 17, virgule racine de 17. On a les tous les simples, tous les trivial. خلاص سهل. أنا مش هنحكي انترفال قلنا ريزولتا دو كور. الماكس هو راسين 17 هو السوب وكيف المين سي موا راسين 17 هو نفسه اللام. ولي انترفال ما فيه حتى مشكل. باسكو علاش هنا قلنا سي اكس لي ريال اكس دون ار والاكس محصور بين راسين 17 و 17. C'est les éléments de l'intervalle. Le E6 de l'intervalle. Mais dans ce cas-là, dans notre cas, malheureusement, vous n'avez pas, comme je parlais de x dans Q. Très important à lire. X dans Q. Comme deux conditions. X rationnel ou x carré حقق. X rationnel, valeur absolue de x inférieur égale racine 17. X rationnel dans Q. وعندكم cet encadrement. حاب يقول باللي الاو 6 اللي حاب يكتبها نقدر نخليها هكذا. الاو 6 نقدر نخليها هكذا هذيك ابري لي سامبليفيكاسيون ولا نقدر نكتبها حتى هكا. ستادير هما لي راسيونيل لي نومبر راسيونيل كومبري اونتر موا راسين 17 و راسين 17. يعني هو الانترفال هذا انترسيكسيون هذه تقاطع اخرى انتر كيو. هذا الكريتير واش معناتها؟ معناتها لي زيليمون تاع او 6 هما لي راسيونيل اللي محصورين هنا. هما الاعداد الناطقه لي نومبر راسيونيل اللي ينتميو لهذا الانترفال موان راسين 17 جوسكا راسين 17 انتر كيو. اتونسيون كيو هذه تنساوها وبيان نخليها هكا سي بون. دونك جي با الدروا باش نكتب الاو 6 نكتبها سي فورم دان انترفال. اذا كتبتوها سي فورم دان انترفال لازم نزيد هذه انتر كيو تقاطع نتاع لي زيليمون كوما اللي هنا وهنا اون ميم طون ماشي اتحاد. هذه انترسيكسيون. دونك خلينا نولي لهذا نخدم بهذا لونسومبل. جو ريفيان ايسي. فوالا اتونسيون تقولوا لي عندكم او ايغال هنا ايغال هنا تجي تقولوا لي بلي الماكس دو او 6 هي راسين دو 17. الماكس دو او 6 هي راسين دو 17 باسكو جي با الدروا. علاش؟ باسكو راسين دو 17 باش يكون الماكس تاع او 6 باش نقول بلي الماكس de E6 égale à racine 17. باش نقدر نقول هكذا max de E6 égale racine 17 لازم racine 17 appartient. Mais racine 17 n'appartient pas. علاش n'appartient pas au 6 puisque racine 17 c'est un nombre irrationnel. Très bien ماهيش rationnel irrationnel. donc هذه غلطة. ما j'ai pas le droit. Là, la racine 17 n'appartient pas. ردوا بالكم racine de 17 n'appartient pas au 6 puisque racine 17 n'appartient pas Q. عليها ما راحش نبدا بالماكس ما راحش نحكوا كاع بالماكس راح نروح ديريكتومون on va essayer de montrer comment on va essayer كيفاش نبرهن باللي راسين دو 7 هي السوب ماشي الماكس. من بعد الماكس راح نقولوا ما كانش من بعد نكمل. on va commencer راح نشوفوا كيفاش السوب دو E6 يقال راسين 17 وما هنا شوفوا bien vous voyez bien ici que je peux pas ما نقدرش نخدم دوبل انيغاليتي. لا عندي النيغاليتي راح نلقاها بصح دوبل انيغاليتي باسكو ما عنديش الان ما نقدرش نباسي لا ليميت كما تشوفوا من قبيل. هو صح راح يخرج لي شوف لا عندي زينيغاليتي اللي راح نلقاها سامبل هي انا عندي راسين دو 17 سيستم ماجورون راسين 17 سيستم ماجورون دونك والسوب راح يولي عندي السوب دو او 6 قلنا هو لو بلو بتي دي ماجورون. Sup de E6
inférieur هذه علاش le plus petit du majeur inférieur égal racine du 7 هذه راح تخرج لي facile cette inégalité راح تخرج لي سهله كلير تري كلير هذه اوكي. l'inégalité inverse هي اللي ما نقدرش نخرجها صعيبه. l'inégalité inverse من قبل واش كنا نقولوا؟ كنا نبداو هكذا نقولوا بلي السوب تاع E6 type de E6 supérieur égal tous les éléments supérieur égal tous les éléments de l'ensemble E6. Bon, supérieur égal X, quel que soit X, dans E6. Les exemples اللي فاتوا كنا نخدموا بالكا والان لي زيليمون تاع لونسومبل تاعكم مثلا فيها الكا فيها الان نعوضهم هنا ومن بعد جو باس لا ليميت ولا ندير حاجه كيما هكا. هنا كيفاش نباسي لا ليميت؟ جو با لا ليميت جو با باسي كيفاش نلحق سوب او 6 سوبيريور ايغال راسين 17 كيفاش نخرج في راسين 17 ما عنديش لا ليميت جو با. عليها هنا لا تكنيك اللي كنا نخدموا عليها في لي زيكزامبل اللي فاتوا وين كاين الان والان هذه لي تكنيك تاع جو باس لا ليميت هذه ما راحش تمشي لي هنا كيما هنا شوفوا في اللام باس لا ليميت جو باس. هنا راح نحصل ما كاينش كيفاش جو با باسي لا ليميت على خاطر ما عندكمش الان وما عندكمش على بالي جون سي با لي دي بروبليم. on va voir la prochaine enregistrement comment montrer sup de E6 égale racine de 17. بلا ما نخدم double inégalité راح on va utiliser ce qu'on appelle la caractérisation de la borne supérieure de la borne inférieure. Donc je vais m'arrêter ici. نحبسو هنا et on va continuer. ماشي peut-être العشيه ندير l'enregistrement وحدي ونبعثوه لكم pour la suite تاع هاد la suite تاع E6 نشوفوا كيفاش نخدموا ال E6 très important à la caractérisation de la borne supérieure. Donc, au revoir. Au revoir, monsieur. Au revoir, monsieur. Au revoir. يعطيك الصحة الشيخ. صحة صحيح. صحة الشيخ. صحة ديريا.